يا جماعة، إذا الأستاذ دار فرض ثالث نحرق المنهج. أنا حلمت البارح بوعلام يوزع أوراق حتى في المنام. لازم نتحرك قبل ما يتحرك هو، نرفع قضية للمدير. مشكل رسمي، إحنا عندنا فيلم كامل. وش بيكم؟ علاش هاد الزيارة رسمية؟ A few moments later. سيد المدير، الأستاذ بوعلام راه داير فينا إبادة فروضية. شوف سيد المدير، 3 فروض في أسبوع، قلبنا ما تحملش. صحيح هذا كتير، لكن لازم نسمع من الأستاذ بوعلام نفسه. لازم نكونوا حاضرين، ما نخلوش يقلب الطاولة لصالحه. صباح الخير، سمعت باللي كاين اجتماع. أستاذ، علاش دايما جايب أوراق؟ هادو مجرد تمارين تحضيرية للفرض الثالث. أستاذ بوعلام، طلبة يشكوا أنه البرنامج ثقيل بزاف. لا لا، كل شيء مخطط. هاني مازال ما بديتش المرحلة الثانية. كاينة مرحلة تانية؟ سيد المدير، نطالب بحقوقنا الدراسية، نريد أسبوع بلا فروض، نريد حرية الجواب القصير، نريد حياة. بصراحة عندكم حق، اعتبارا من اليوم ممنوع أكثر من فرض واحد في الأسبوع. وأخيراً ثورة نجحت. ماشي مشكل، ندير فرض واحد بصح طويل شوية برك. شوية؟ شحال شوية؟ 10 صفحات فقط. إلى اللقاء في الجزء الرابع، يوم الانتقام النهائي.